السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اول شيء الفاتحة على روح الشهداء، مو بس شهداء الكرادة، لا، شهداء الحشد وشهداء الجيش وكل شهيد راح بسبيل الوطن. وبعدين شوفوا شباب، اليوم هسه تقولون شنو مطلع سمك؟ ادري عن قناة المال تحشيش، ادري مرات اقلبها حزن، مرات اقلبها لطم، عاد ما هسه تعودوا يعني السمك. ذاك يوم تتذكرون حدود؟ لا، هالمرة على البلبل. ها شباب، هذا البلبل مالتي، شوفوه، تعال. المهم مثل ما تذكرون المقطع اللي نزلت عليه يرقص هاي السوالف، تعال. ايه شباب، شوف شلون كبر بسرعة بفضل هذا السمك الصغار. طبعا عنده بلبل هسه يقول شنو هذا السمك وين جابه؟ موجود، هذا موسم السمك الصغار، يعني موسم ماله، يعني تكاثر مالته فيكبر، موجود بالجرف تلقاه، ما يعرف شنو الجرف بالحافة مال الشط. ايه اشرح لكم شلون بالعربي. مثلا شوفوا شباب، هذا تقولون شلون ياكل هذا عدل؟ لا شباب، طبعا يطقوه على راسه تموت بسرعة. والله هسه انا توني اكلته، كان اكلته قدامكم. والله شوف ياكل السمك وين؟ هاي وحده، ها صار بحظي هذاك الضوء ما اقدر. مثل ما تشوفون يبلعها، هاي خطية، راح ارجعها لين ما استوى ماكل شبعان، واكلته 4 كافي. تعال ها شوفوا شباب شلون يكبر، غذاء صحي وبسرعة يكبر. يعني حبيت فقط نصيحة اقدمها لا اكثر ولا اقل، وجماعة البلابل لا حد يجيني من هذول العاوين، ما عندهم شخصية ما عندهم اخلاق، والله فخ ما ادري شنو سوالف تعليقات بابا لجماعة البلابل ما منزل.